اصحك تندم انه قلبك طيب، وتسمع كلام الناس انه ما في في الدنيا خير. القلب الطيب نعمة من ربنا، القلب الطيب هو مملكة الأدب والذوق والإحساس والإيمان. ألا بذكر الله تطمئن القلوب؟ مهما قست قلوبهم خلي قلبك طيب، مهما غدروا مهما طعنوا خلي قلبك طيب. القلب الطيب هو الشجرة الخضرة المثمرة. تحياتنا إلكم من القلب إلى القلب.